السلام عليكم اخواني واعزائي الكرام. اليوم رجعت لكم مقطع من العيار الثقيل وسلسلة راح تعجبكم هواي. فكرة هذه السلسلة بدون ما اطول عليكم انه اصير fan لاحدى المشاهير العالميين، مو بس مشاهير كرة قدم وغيرها. فاني اختاريت اصير fan لكريستيانو رونالدو. خلال 5 ايام راح انزل تصاميم، كل يوم تصميم، وراح نشوف هذه التصاميم راح تجيب تفاعل قوي مثل ما نشوفه بال explore. فهذه التجربة واتمنى تعجبكم السلسلة، فحطوا لي like وبس. والله السلسلة حماس وراح تتحمسون هواي، راح تطلبون، متأكد 100%. bye bye، see you later، حطوا like. شباب، بالبداية انه مثل ما جاي تشوفون حطيت ال profile والاسم والهذي والصورة والحركات قبل لا اصور، لانه ما ادري حسيت الفيديو راح يطول ويعني اشياء ما لها داعي. حطيته fan وعاشق كريستيانو. طبعا شباب، للمعلومة، ترى اني مو من هذول الناس اللي oh my god fan، اني fan كريستيانو، انت مدري شنو هذه. لا لا لا، انا فقط احب كريستيانو لان هو لاعب قدير ويعرف يلعب. المهم يا ولد، فحطيت الاسم المستخدم او ال username، حطيت كريستيانو 097، والصورة مثل ما جاي تشوفون كلش حلوة بالبداية. وراح نروح وين؟ راح نروح نكتب بالبحث fans كريستيانو، وراح نروح نتابعهم واحد واحد حتى يردون المتابعة، ومن خلال ذلك صار عندنا متابعين اكثر متابعين، ونشوف بالاخير ايش قد راح نجمع متابعين. الهدف من هذه السلسلة متعة وكذا. fans كريستيانو، هيانا fans كريستيانو مستخدمين، ونروح نتابعهم، يعني نتابع فد هيج تقريبا. اي هذول fans كريستيانو، ها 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 ها، كريستيانو، fans كريستيانو، هذول راح نتابعهم واحد واحد. هذا حساب المتاح عادي، fans كريستيانو، هذول كلهم فد هيج نجمع. الهدف من السلسله تغيير جو، وراح نشوف يعني خلال 6 ايام او 7 ايام قد نقدر نجمع متابعين، وهل يعني اذا صار fans كريستيانو راح تقدر اما 1 مليون واحد. اخ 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 اخ، والله شوف النتيجة قبالي، بس يلا عادي. نشوف ايش قد صار عندنا. هذا كريستيانو مثل شنو fans fans. زين، هسه ايش قد صار عندنا؟ راح ايش قد تابعنا؟ 31 واحد، جدا جدا زينة. بعدين هسه اني ابن نروح ننشر لنا مقطع. المقطع خفيف نظيف راح يكون. جبت مقطعين، المقطع الاول اتوقع، لا، هو مقطع هذا أنا حطه واشوفكم. بركات. حسنا، عادت. هسه ايش راح نعمل؟ نعمل هاشتاجات، لان الهاشتاجات جدا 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 تنفع حتى الفيديو يطلع explore. فاول شي راح نحط هو fans hashtag، لا دقيقة، خلينا نكتب فزعة كريس لصديقه. ما ادري يعني ايش، ما ادري جاي اسوي، ولكن يلا عادي. الدون، بعدين نكتب مرة fans، بعدين ايش نسوي؟ نحط كريستيانو، كريستيانو، لا يلا كريستيانو لوحده، كريستيانو كريستيانو كريس كريستيانو كريس، عادي اثنيناتهم. هسه راح نحط وبس. والله خلينا نكتب جوا، لا، نكتب فزعة كريستيانو. اي هذه خلاص. بعدين شو نسوي يا حبيبي؟ خلاص، okay، هسه راح ننشرها. بسم الله بسم الله، يا رب يا رب يجيب مشاهدات، لانه اتمنى يجيب مشاهدات. تابعت يمكن 31 واحد يجي تقريبا. راح اظل اتابع الفانزات مال كريستيانو، لان اي واحد تتابعه من fans تروح راح يقول لك اوه ما ادري شنو هذه. دقيقة، خلينا نروح راسلهم ونقول لكم ممكن متابعة هذا المقطع، نشوفه. nice nice. نروح ايش نسوي؟ شو نسوي؟ fans كريستيانو، نروح نراسله نقول له ممكن. دقيقة يا معود، ايش بيك يا معود؟ الغاء، ممكن متابعة. اوبا، هذا حاط ما يراسله ولا هو؟ يا اخي اقسم بالله العلي العظيم. ممكن متابعة، يعني عادي شباب، ايش بيكم؟ تم ارسال طلب المساعدة. يا اخوي ايش في لك ام القهر؟ كلهم مقفلين حساب. المهم يا ولد، فهسه هذا الفيديو الاول. ان شاء الله اليوم راح نصور فيديوين، نصور فيديوين. خلينا نقول تصميم كريس. كريستيانو 4K. لا، تصميم حبيبه والله، هيك يعني. اليوم يا ولد هذا نتابعه. بدون حقوق. اليوم راح ننزل فيديوين ونشوف ايش قد عليهم اعجابات، ونشوف هل فعلا هذا المقطع اللي نزلته راح يجيب اعجابات ولا لا. مبدئيا حساب okay، يعني ما بي ولا متابع، فطبيعي انه ما يصعد اول ثانية. فيا ولد خلينا يمر على وقت هيك ساعة او ساعتين، بعدين ارجع لي. okay شباب، رجعت لكم بعد 4 ساعات ونص، حرفيا تقريبا 4 ساعات و40 دقيقة من تنزيل الفيديو الفات. حرفيا انا هسه يعني حاط الموبايل بجنب وحاط يعني او اني بجانب، فراح نشوف ردة قصدي راح نشوف ايش قد جاب لنا متابعين بنفس الوقت اثنيناتنا. يعني اتوقع راح اغوش واحنا اثنيناتنا ننصدم. واحد، اثنين، ثلاثة، بسم الله. اوبا، صندوق الوارد عليه 20 ولا بدأ بمتابعتك. Okay، اما يا رب، دقيقة دقيقة، 445، يا رب، مثل ما شفتم، يا ويلي يا ويلي يا ويلي، 405 مشاهدة ولا واحد حطه بالمفضلية، 19 like. الصراحة ما كنت اتوقع ولو 0.0% يجيب هيك مشاهدات وهيك لايكات. صراحة يعني قلت انه راح افوت على التيك توك والقي انه صفر مشاهدة، لكن الحمد لله، اقسم بالله العلي العظيم هيك صدمة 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 صدمة، يا ويلي ويلي ويلي. يعني المتابعين صح ما زادوا، يعني اتوقع المفروض كل واحد حط like المفروض حط متابعة، لكن عادي، يلا. بالنسبة لأول فيديو هيك صار، اقسم بالله العلي العظيم انه شي جبار. هسه راح ننزل الفيديو الثاني ونشوف يعني بعد الفيديو بيوم نشوف هل صار شي او لا. يعني حركات كريستيانو وكذا وهذه، ولكن يعني راح انزل هذا الفيديو، ما ادري ليش جاي احب يجي فيديوهات، لكن راح انزله بما انه جاب وهواي مشاهدات، فراح نعمل كالعادة هاشتاجات. جاي اقول لكم مثل ترى قلت لكم الهاشتاجات هواي تفيد وهواي تفيد بشكل، فدليل انه جاب لنا ما شاء الله مشاهدات. حط كريستيانو، بعدين نقول الدون كريستيانو، بعدين نحط الدون، بعدين نحط كرة قدم، بعدين نحط fan، ونحط ايش يسمونه هذه الهاشتاجات اللي تجيب لك هواي مشاهدات، مثلا ايش يسمونه hashtag explore، explore هذا هي انا هاشتاج اتوقع كان اكو هاشتاج بحرف ال F، FEFUP، اي فاتوقع هذه خلاص. وراح نحط نعدل على الصورة وهيك نحطها. تمام، nice nice nice. هسه راح نشره ونشوف، اقسم بالله شي جبار، شي جبار. Tu vai tomar. مرة جبار، ما كنت اتوقع ولو 0% انه يجيب لي هيك مشاهدات. يعني مع العلم هذا مثل ما قلت لكم ترى حساب من يعني اصلا يعني حبيبي والله حساب بكل اختصار صغير، فالحمد لله جاب لي هيك مشاهدات. وان شاء الله باكر نشوف يجيب لنا مثلا اقل شيء المفروض يجيب لنا 1000 او 700 مشاهده ومتابعين هواي، يعني طمعت شفت هيك مشاهدات. المهم يا ولد خلينا مع اليوم اللي بعده ونشوف ايش قد يجيب مشاهدات وبس. والله حبيبي والله مثل ما قلت لكم ترى هواي انصدمت هيك، يعني مثلا 445 مشاهدة ترى هواي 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 كثير. ف nice one، واتوقع التجربة بدأت تنجح مرة مرة، وخليكم مع اليوم اللي بعده. okay شباب، رجعنا بعد 16 ساعة الى 15 ساعة ونص، نشوف هل فعلا الفيديو جاب دعم ولا لا. وطبعا اني كالعادة احط الموبايل بجانب واني بجانب واحكي وياكم. هسه واحد، اثنين، ثلاثة. oh my god، what the hell، صندوق الوارد ماكو. لا، لا تقول لي، لا تقول لي ولا like، لا تقول لي لا. طعم القرف والقهر يا اخي، ما ادري ايش تحس، والله العظيم قرف، والله العظيم قرف يا اخي. استغفر الله، استغفر الله يا اخي، اقسم بالله هاني المشكلة اذا البارحة ايش قلت؟ قلت يعني هذا الفيديو المفروض يجيب 1000 مشاهدة، 700 مشاهدة، هذه ال1000 مشاهدة مالتك. اقسم بالله قرف يا اخي. 9. Tu vai شباب، ايش فيه؟ اقسم بالله العلي العظيم انه هيك ما ادري يعني شنو احساس، يعني ما ادري شلون اعبركم احساس، هيك شويه حزه وما ادري شنو هذه. يعني مع العلم حطيت هاشتاجات vai والفيديو حلو وكل شي ما بيه. اخ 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 اخ. okay، يلا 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 يلا، عادي عادي عادي، الوضع جدا جدا okay. شو، دقيقة دقيقة، خلينا ننزل الفيديو اللي بعده. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. كريستيانو وكذا ويقول sí. نشوف، راح ننزل هذا الفيديو ونشوف هل اكو تفاعل ولا لا. هالمرة راح اجيب هاشتاجات فريدة عن نوع، يعني مثلا مو بس الدون، حط هاشتاجات explore وكذا وما ادري شنو. اول شي الدون كريستيانو، كريستيانو، بعدين الدون بس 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 بس، بعدين شو نحط؟ نحط #explore، #F، #F او هم مرة ثانية. دقيقة، اكو هذه على مشاهدات. okay، هذا هم شفته واحد، وبعدين هاشتاج، نحط هاشتاج عمي، ما ادري عمي، ما ادري والله العظيم. لا، يلا عمي، لا لا، نحط هاشتاج عمك، هيك احترام ماكو. يلا عادي. وهاشتاج شنو نحط؟ هاشتاج كريستيانو رونالدو ولا كرة قدم؟ كرة قدم احس احسن. وهاشتاج، والله اقسم بالله ناسي الهاشتاجات من زمان عن التيك توك، فاتذكر اكو هذا جدا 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 زين هذا. هسه خلصنا من الهاشتاجات، خلينا نحدد الصورة مال اللي تصير لكريستيانو، نحط هذه مال 5 وبس والله. بعدين هسه راح ننشره ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، يا رب يا معين ارجوك ان Vai, tu vai. Muchas gracias. هذا الفيديو الثالث ونزل ان شاء الله، نزل نزل نزل، هذا الفيديو الثالث ونزل، ونشوفكم بعد من 4 ساعات الى 8 ساعات، ونرجع نشوف الفيديو او يعني نشوف الفيديو هل اشتهر او لا، وراح نعمل طريقة او ثغرة تزيد من المتابعين والمشاهدين، خلوكم مترقبين. فهذا راح نخرج منه حتى يجيب مشاهدات كريستيانو مدري شنو ال username. المهم يا ولد، خلوكم مع الفيديو اللي بعده، bye bye. okay شباب، رجعت لكم، واليوم اتوقع اليوم الثالث، وبعد 24 ساعة او 23 ساعة من تنزيل الفيديو الاخير راح نشوف كلياتنا الحدث، او مو الحدث، قصدي ايش صار، وهل جاب دعم ولا لا، ولا يعني، وراح هم نعمل الثغرة اللي قلت لكم عليها. وبسم الله، واحد، اثنين، ثلاثة. ولا يا الله يا اخي، يا الله يا اخي، استغفر الله، استغفر الله. متابعين زين زين، بس يعني Tu vai. يا ربي، اقسم بالله العلي العظيم، اخ اخ، والله تعبت، اقسم بمن اهل القسم تعبت تعبت. يعني نزلت هذول المقطعين، انزلهم ما يجيب مشاهدات، ليش؟ يعني هل اني مسوي شي غلط؟ هل اني مكثر بالهاشتاجات؟ هل اني وهل اني يعني ما ادري يعني صراحة شو اقول، ما ادري صراحة يعني ليش، شنو السبب؟ شنو السبب؟ ما ادري، يعني هو السبب مني لو السبب من التيك توك لو السبب من شنو؟ انا اعرف تيك توك برنامج يطلع لك اي شيء تافه، فهذا مو شيء تافه، هذا على قلبي التصميم وهذا. فما ادري يا اخوي، اقسم بالله العلي العظيم قهر ان انت تنزل وتنتظر 24 ساعة وهيك على اعصابك وما ادري شنو، واخر شيء يجي التيك توك ما صعد لك الفيديو. اقسم بالله العلي العظيم قهر. ونشوف، خلي ننزل الفيديو اللي بعده. 5G 5G. طبعا شباب، الفكرة الثغرة بكل اختصار انه احط صوت من الاصوات الموجودة والمشتهرة بال Explorer والموجودة بال Explorer مال الاصوات والموسيقى مال تيك توك واحطه، لانه هذول الاصوات راح يخليكم تروحون على العالمية. وراح ما نكتب هاشتاج ولا شي، لان كثرة الهاشتاجات راح تسوي لكم قلة بالمشاهدات. واتمنى وان شاء الله تنجح هذه الخطة والثغرة. وش راح نعمل؟ اتوقع راح بعد نضيف متابعين، قصدي ناس اكثر حتى يصير عندنا، لان مثل ما شفتم جاني متابع جديد، وهذا الشيء يدل انه اني المتابع اللي اني تابعته هو رجع رد المتابعة، فشيء حلو. بعدها راح نلغي شيء اسمه هاشتاجات، يعني ما راح احط اي هاشتاج بالفيديو فحتى يصعد، لانه الهاشتاج اتوقع بكثرته انه يؤدي انه الفيديو ما يصعد، ولهذا راح الغي وراح احط اصوات، وان شاء الله الثغرة. okay شباب، ثبتنا على هذا، شفنا اصوات هواي بس مال من قال انه استسلم وما ادري شنو، هذا هم حلو، لكن المشكلة يعني 24 على الفيديو مالتي 24 ثانية وهو مالته الصوت 11 ثانية. فهسه راح احط شحط، احط بس قولوا نقول حطوا نقول عجبكم ونحط علامة استفهام وبس. بعدين ايش راح نسوي؟ راح نقول هذه نحط ما ادري حبيب والله. هسه راح ننشر هذه، عجبكم تصميم ما ادري شنو، ما ادري شنو جميع لك الاصدقاء. انا اخاف انه حاط انه بس اللي متابعين يشوفون الفيديو، لان ما جاي يشوف ولا مقاطع، المهم ولا مشاهدات. راح ما ادري منو. خطية بيت. fans، هذا ال fans ولا هذا متواجد 24 ساعة. بسم الله، نقول على بركة الله. نزل الفيديو مثل ما جاي انه يسمونه، استغفر الله، طلع لي قرآن واني حبيب والله. فشباب، مثل ما جاي اقول لكم، شوفوا هذا الصوت عليه 461 الف منشور، فبمعناته انه هو ناجح، ويعني كل اللي ينزلون شوف مشاهدات مشاهدات، لايكات لايكات لايكات، فلهذا حطيته. والمهم يا ولد، خلونا مع اليوم اللي بعده ونشوف شو يصير معانا. بس والله bye bye. وطبعا رجعنا بعد ايش قد يوم، يوم ونص ما ادري، بس يعني صار هواية هواية عن الفيديوهات اللي نزلتها. وهسه راح نرجع نشوف هل اكو تغير، هل جانا مشتركين جديد، يا مشتركين متابعين جداد، هل السبب من عندي، هل مالتنا الخدعة ضبطت، ما ادري شنو هذه. فيلا بسم الله الرحمن الرحيم، راح نشوفه مع بعض. واحد، اثنين، ثلاثة. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ايش قد شنو هاي؟ fans كريستيانو عجبه، زين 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 زين. راموس مفضل، okay. منو تابعنا؟ رانا ومدري منو، حبيبي والله. خلينا نرد المتابعة حتى هيك يصير شنو اقول لكم، حبيبي والله. oh my god، دقيقة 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 دقيقة، what the hell يا شباب؟ منو زاير حساب؟ زيار الملف الشخصي، عاشق الملكي. يا اخي حط له like، اشتراك، يا اشتراك. يستغلك الملاعب يا دون. يا ربي يا ربي يا الله، ماكو متفاعل، ماكو احد اصلا متفاعل بفيديوهاتي يعني، ولا اصلا حق الخدعة اللي انا سويتها انه اتابع وما احط هاشتاج واحط مدري شنو وهذه. اقسم بالله شي يضيق الصدر. واتوقع هذا خامس يوم مدري رابع يوم، المهم هذا اتوقع خامس يوم بالاخير، فراح انزل فيديو ونشوف شي يصير ويانا. بسم الله الرحمن الرحيم، ننزل هذا. المهم هسه بلا خدعة، بلا هيك اشياء. خلينا نكتب كرة قدم، بعدين كريستيانو، بعدين العرب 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 العرب، بعدها like، بعدها شنو؟ explore، لا، explore وبس. والله خلاص، لانه احس يعني خلاص حلبنا ام الهاشتاجات، ماكو شي جاي يجيب لنا يعني حبيب والله. فبسم الله الرحمن الرحيم، ننشره ونشوف شنو يصير ويانا. يا الله يا معين، يا الله يا معين. شباب، اما عن النتيجة فراح ان شاء الله راح تكون بالفيديو الجاي، لانه يعني حاليا الخميس المفروض ينزل لكم الفيديو، وانا اليوم الاربعاء، فلازم انزله باقرب وقت. فراح اسوي لكم فيديو مع العيد وما ادري شنو هذه، فانتم راح تشوفون اول مقتطف اللي هو انه ايش قد جبت متابعين وايش قد حصلت من هذا الفيديو الاخير. طبعا راح احجب الموسيقى، او مو الموسيقى، راح احجب الاغنية لاسباب، يعني نقول انه حبيب والله، يعني ناس يقولون حرام وناس يقولون حلال، فما ندري، لكن الافضل نحجب الاغنية. وراح احاول قدر الامكان بفيديوهاتي ما احط اغاني ولا احط اشياء، بس راح احط اغنية يعني بالموسيقى، او اصلا ما راح احط. okay، فاتمنى عجبك. يا الله، قلجات قلجات. المهم يا ولد، حطوا لي like واشتراك و see you later، bye bye. راح نشوف تاليتها ويا fans كريستيانو. bye bye. أرجوك يا حبيبي يا عزيزي إن تحط ال like والاشتراك، لين قدر تعبي. صار لي يمكن 2.5 ساعة جاي أمنتج، 2.5 ساعة جاي أمنتج إذا مو 3 ساعات، وهذا تصوير الفيديو أخذ مني 5 أيام، 5 أيام. حط لي like واشتراك لخاطري و see you later. حط لي like، شو حط لي like، حط لي.